بسم الله الرحمن الرحيم وبنا نستعين. إن شاء الله هنكمل مع بعض الفيديو الخاص بالدي دي ال Definition Language. موضوع الكريت. اتعرفنا ازاي نقدر نكريت تيبل بالبرنامج او بالاي دي اي بتاعنا اللي هو جي ديفلوبر، اللي هو اصلا التارجت بتاعت الكورس الخاص بينا ان احنا هنوصل لمرحله ناس شغالين جافا فاي دي اف ديفلوبر. دي التارجت او المين تارجت للكورس. فاحنا دلوقتي بنتكلم في ايه؟ بنتكلم ان احنا هنشتغل على اي دي، فبنستخدم البنفيت بتاعته. يعني احنا اوريدي لما بنيجي نشتغل محدش فينا بيقعد يعمل كريت تيبل التر تيبل مش عارف كذا، لا بنخش على الجي يو اي اللي موجوده في الاي دي اي اللي هو جي ديفلوبر وبنعدل اللي احنا محتاجينه. فدي الطريقه اللي احنا شغالين بيها. طبعا ده ما يمنعش ان احنا هوريكم ازاي نشتغل اس كيو ال ستيتمنت كودنج يعني. تمام اوكي. هنتكلم دلوقتي عن حاجة اسمها constraint. يعني ايه constraint؟ معناها رول أو قيود. يعني ايه برضه قيود أو رول؟ أنت مش هتسيب الداتابيز بتاعتك مفتوحة كده أي حد يكتب أي بيانات غير منطقية. مفيش ريليشن أصلا. الريليشن نفسها عشان تتم لازم وجود constraint primary key و foreign key. طيب مثلا حاجة زي اسم القسم أو اسم الموظف. ما ينفعش موظف ملوش اسم، يعني ما ينفعش مدخل البيانات يجي كده يقول الموظف رقم 10 ويقوم معدي على الاسم ويقوم مكمل بقية البيانات. موظف بياخد سالري وموجود وفي نفس الوقت ملوش اسمه ازاي؟ المفروض إن أنت تعمل كونسترينت نوت نل. لو هو حاول الكاريت فيلد والعمود ده اللي انت مديله كونسترينت او رول ان ده نوت نال حاجه ريكوايرد يعني، يضرب ايرور معاه ما يعديش. ما ينفعش يسيب اللي هو بيعمله ده. مثلا مرتبات ما ينفعش موظف ويكون مرتبه مثلا يعني اعلى من 50,000. هي دي رول موجوده في الشركه عندك. فواحد بيكتب بدل 5,000 او غلط وقام ضايف صفر كمان فبقت 50,000. لا، فانت عامل كونسترينت اسمه تشيك ان السالري ما تكونش اكبر من او ما تكونش اقل من قيمه. تمام. حد برضه غلط يعني الرول دي بتعمل زي ما بيقولوا ايه، بتحسن الداتابيز او بتحسن آه هي بتاع enhancing the database. طبعا فور ديزايننج انت بتظبط الداتابيز بتاعتك بشكل كويس في الديزاين. بتحط الرول بتاعتك كلها على الداتابيز نفسها. وبعد كده كمان انت بتعمل حاجه اسمها فاليديشن او قيود على الشاشات. تمام. بس انت لو باني كمان الرول دي او الكونسترينت دي على الداتابيز بتاعتك بيكون طبعا افضل. طيب الكونسترينت عندي بيقول لي انت في عندك انواع بسيطه جدا. حاجه اسمها نوت نال. يعني ايه نوت نال؟ احنا بنقول عليها ما ينفعش يتساب فاضي. يعني ايه ما ينفعش يتساب فاضي؟ يعني تعالى حاجه مثلا زي كده. ده تيبل الديبارتمنت. بص تيبل الديبارتمنت في عندك الديبارتمنت اي دي، في عندك الديبارتمنت نيم. تعالى بالنسبه للكونسترينت كده. برايمري كي فورين كي. هو هنا حاطط كونسترينت برايمري كي وفورين كي وتشيك. فطبعا يكون عامل كونسترينت نوت نال المفروض يعني. اهو طبعا معلش انا اسف. هنا بيقول لك نون ايبل يعني هو يسمح بالنون فبيقول لك نو، وده نون ايبل يسمح بالنون بيقول لك نو. المانجر اي دي بيسمح بالنون، اللوكيشن اي دي بيسمح بالنون. هنا دي اهو عامل كونسترينت اهو معين وهو بيصمم قاعدة البيانات قايل ان دي نوت نون، دي كده نوت نون. تمام. تعالى احنا نعمل بقى كده التيبل اللي احنا هنجرب فيه. نيو تيبل. سمي اي حاجة. ام الكولم اي دي نيم سال أي حاجة وليكن لوكيشن اللي هو. طيب هنا أنت حددت خلاص الداتا تايب. فالداتا تايب بتاع ده نمبر
الداتا تايب بتاع ده varchar salary number برضك، اللوكيشن number. جيت هنا بالنسبة للاي دي بيقول لي نوت نون، تحب تعمل كونسترينت ان ده نوت نون، فاقول له وليكن ده نوت نون. طبعا المفروض الاي دي هيكون نوت نون، بس هنعمله كونسترينت تاني اسمه برايمري كي. السالري نوت نون، مفيش حد ما بياخدش مرتبات. اللوكيشن نوت نون، لا هسيبه كده عادي مفتوح مفيش مشكلة. حابب تحط ديفولت فاليو معينة، يعني السالري ديفولت اللي هي سي مثلا 2000 مثلا. عندنا بقى هنا حاجة اسمها advanced option. لو ضغطت على الادفانسد اوبشن دي يفتح لك بقى الايه الفول كنترول. فبالنسبه مثلا اجي هنا على الكونسترينت، هعمل كونسترينت جديد برايمري كي. البرايمري كي ده على عمود الاي دي. طبعا هوضح دلوقتي يعني ايه البرايمري كي ونقول له اوكي. طيب يبقى انا دلوقتي عرفت ازاي تكريت الكونسترينت. طب نوت نال شفناها من الجي اي. نوت نال يعني ما ينفعش تصفد. عندي حاجه اسمها يونيك كونسترينت. يعني ايه يونيك كونسترينت؟ نوت دوبليكيتد، ما يقبلش التكرار. يعني ما ينفعش قيمه وفي فيلد تاني في نفس الكولم يبقى ليه نفس القيمه. يعني مثلا ما ينفعش حاجه زي الاوردر اي دي، رقم الاوردر، او اي حاجه. يعني اي حاجه انا شايف ان هي ما ينفعش يحصل فيها تكرار في العمود. لازم يكون كل حاجه رقم فاتوره، اي حاجه من الحاجات دي ما ينفعش يحصل فيها عمليه تكرار، فبخليها حاجه اسمها يونيك. طب اليونيك ده بيتعمل ازاي؟ بمنتهى البساطه، نيجي هنا برضك على التيبل اللي احنا عملناه اسمه الامب ده. نيجي نقدر نكريت كونسترينت edit. نيجي هنا نقدر نكريت كونسترينت. هو بيقول لك الكونسترينت ايه، مثلا يونيك كونسترينت. ايه هو العمود اللي يونيك كونسترينت؟ بص هو باي ديفولت اليونيك كونسترينت اصلا البرايمري كي بيكون يونيك وفي نفس الوقت نوت نل. طب اليونيك هو ما بينفعش يحصل فيه تكرار، بيبقى يونيك وفي نفس الوقت ان هو بيتحط فيه نال فاليو. يعني ده الفرق ما بين اليونيك وما بين البرايمري كي. وطبعا البرايمري كي بنستخدمه في حته الريليشن ما بين التو تيبل مع فورين كي من تيبل تاني. تمام. طيب ايه اليونيك؟ انت عايز انهي فيلد هو اللي يبقى يونيك؟ وليكن اللوكيشن. يبقى ده المعنى اللي احنا بنقوله من خلال اليونيك ومعنى النوت نص. طب البرايمري كي ده اتفقنا اللي هو يونيك ونوت نص، ما ينفعش يتصفى بيه وفي نفس الوقت هو يونيك. فورين كي ده العمود العمود الربط، يعني بربط من برايمري كي. مثلا في جدول الديبارتمنت عندي كولم اسمه ديبارتمنت اي دي، بربطه مع تيبل تاني في الجدول اللي هو الميني. احنا اتفقنا في محاضرة اتكلمنا عن الوان تو ميني. فالميني بتاعه اللي هو في تيبل تاني اسمه ديبارتمنت. عمود الديبارتمنت اي ده بيكرر مع اكتر من موظف، اللي هو يكون مثلا اكتر من موظف شغالين في القسم رقم 20. بس في الناحية التانية ده برايمري كي ان هو ما بيكررش. الديبارتمنت رقم 20 بيبقى موجود مرة واحدة. فهنا ديبارتمنت اي دي في تيبل الديبارتمنت هو عبارة عن برايمري كي. الناحية التانية في تيبل الإمبلويز هو عبارة عن إيه؟ فورين كي. يعني هو ده العمود اللي إحنا بنستخدمه في عملية الربط. طب التشيك كونسترينت ده بحط بيه شرط معين إزاي؟ تعالى كده نشوف. رايت كليك إديت، هاجي برضك على الكونسترينت، نيو تشيك كونسترينت، ونكتب الكونديشن بتاعنا إن السالري أكبر من أي حاجة 5000. دي الكونسترينت بتاعتي. آسف، نحطها ما بين أقواس. وفي نفس الوقت هنشيل الديفولت. وبص هنا كمان قايل انت مديله ديفولت فاليو.
طب خليها بلاش، خليها أكبر من 1500 عشان أعمل default value ب2000. error check constraint in بكذا cannot be reserved column select. طب ليه؟ شوف كده ايه المشكلة. طبعا أنا آسف جدا يا جماعة، هو أنا بس الكولم نفسه اسمه سال مش سالري، فهو بيقول لي أنت بتجيب السالري ده منين؟ تمام. فمعلش، هو الساعة عندي حاليا، هي الساعة دي مش مظبوطة. الساعة عندي حاليا المفروض إن هي 1:15، يعني خلاص في نهاية اليوم واحد بيهنج، فسامحوني بقى. أوكي. فكده أنا عملت خلاص كل الشروط بتاعتي ومفيش مشاكل، ودي الكولم متظبطة أهي، وظبطت النسبة الديفولت بتاعتها 3000 وقلت له أوكي. تعالى هنا بقى نضيف، نجرب نعمل فيوليشن للكونسترين دي. نحاول كده نضيف بيانات. ده التيبل داتا. تعالى كده نجرب. قلت له وليكن الراجل ده اي دي بتاعه 2. جرب كده تسيب ده نل سالري، اي حاجة خليها، وليكن المرة دي ما يبقاش فيها مشكلة. 3000 و2500 مثلا. اللوكيشن أنا مش فاكر كنت عامل عليه كونسترينت ولا لأ. جرب كده تسيف كوميت، يعني سيف. اعمل نيو ريكورد. 3 سيبنا ضمان، ما حطيناش أي حاجة في دول برضك، ولا السعر حطينا فيها حاجة، وعملنا كوميت وقفلنا. ولا في أي داتا اتحطت زي ما احنا شايفين. الدنيا كلها مفيش فيها أي داتا. المفروض طبعا الاي دي هنا مش ضارب معايا ايرور، مش عارف ليه بصراحة. 2 أي حاجة. مم، كذا كذا كذا. 3000 كوميت كده تسيب زي ما احنا شايفين. كريت واحد جديد. 3 كي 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 وسيف. اتسيب وتحط الديفولت فاليو اللي احنا بنقول عليها اللي هي 3000. كريت 4. لو سيبنا ده فاضي طبعا ما كتبناش حاجة وحاولنا نسيف مش هيسيف. حطينا سالري مثلا 1000. جرب تعمل سيف. تحت بيقول لك ايه؟ cannot insert null into HRM name. أولا مش هينفع يسيب ده فاضي، فده أول constraint ضرب. حطيت فيه أي حاجة تانية وأوكي. run save. بيقول لي هنا check constraint HRM check violated. انت انتهكت constraint معين. طب تعالى نظبط هنا، خليه 3000. commit. المرة دي ايه؟ commit successfully زي ما احنا شايفين. يبقى هو ده يا جماعة فكرة الكونسترينت بمنتهى البساطة. انت بتعمل constraint ليه؟
عشان خاطر تظبط الداتابيز بتاعتك. انت هنا دول الكونسترينت اللي انت شغال عليه. عملت برايمري كي، عملت يونيك كي، عملت تشيك. يبقى اليونيك ما بيقبلش قيم مكررة، بس بيقبل ان هو يكون فيه نون فاليو. تمام، زي ما هو ما احنا شفنا كده. تعالى كده نعمل فايليتنج للكونسترينت. ده اللوكيشن اي دي بتاعه 5، وده اللوكيشن اي دي بتاعه 5. سيف الكلام ده، كوميت. بيقول لي هنا errors error saving change to table HRM unique constraint. انت كده violated لل unique constraint. تمام، فدي بمنتهى البساطة كده التعامل مع فكرة حاجة اسمها constraint. طب تعالى نشوف كده ككودينج بقى الكلام ده بيتعمل ازاي. احنا هنا عملناه بالويزر، وطبعا لسه فاضل لنا موضوع الفورين كي هنعمله ان شاء الله في مثال دلوقتي. عشان تعمل كونسترينت بيقول لي طبعا يفضل ان انت لما تيجي تعمل كونسترينت تديله اسم واضح، بحيث ان انت تبقى تقدر بعد كده تعطره برضك بالسيكونس. طبعا احنا ما بنشتغلش في حته ان احنا نعمل كونسترينت او نعطل كونسترينت اوامر سيكونس. لو عايز تعمل constraint بيقول لي ممكن على الكولم ليفل وممكن على التيبل ليفل. كولم ليفل ان هو بعد ما تكتب الكولم تدي constraint على طول. مثال زي كده employee ID نمبر 6، وتقول له هنا constraint امب اسم الكونسترينت اهو، وبعد كده نوعه برايمري كي. او على التيبل بعد ما يخلص خالص بيقول له constraint على اسمه كذا برايمري كي على تيبل على كولم اسمه employee ID. يبقى ده كده على مستوى الكولم، مجرد ما بيخلص الكولم يكتب اسم الكونسترينت، أو على مستوى التيبل. وبعد كده بيبتدي يشرح النوت نال واليونيك. يقول لك اليونيك بيتكتب ازاي، كونسترينت كذا اسمه كذا نوعه يونيك على كولم اللي اسمه الايميل. وبعد كده البرايمري كي والفورين كي. بيقول لك ان الفورين كي ده مثلا هنا تيبل الامبلوي، امبلوي اي دي سالري، بيكون فيه هنا عندي كولم اللي هو الامبلوي اي دي، ده الفاليو اللي فيه بتتكرر، وده الريفرنس بتاعه الديبارتمنت اي دي في التيبل اللي اسمه الديبارتمنت. فهنا ده برايمري كي وده فورين كي، فكده بتحصل عملية الربط. وهنا بيوريك التشيك كونسترينت بيتكتب ازاي. violating constraint هنا حب ينتهي constraint ويضرب الايرور اللي احنا شفناه. تمام، بعد كده بيقول لي في اوامر اسمها alter. لو انت عايز تضرب التيبل بالكامل هتقول لي دروب التيبل واسم التيبل، وجربناها طبعا في مثال. alter table statement بيقول لي لو عايز تالتر التيبل تقول لي alter table وتحدد هنا اسم الكولم الجديد اللي انت عايزه، او تعمل alter table modify. طبعا الكلام ده كله برضه بنعمله بالويزر، ما بنقعدش نشتغل بقى في alter table وموديفاي value وهكذا، بجانب طبعا ان احنا هناخدها يعني متقلقوش. الدروب التيبل وراني الامر بتاعه. طيب، ده كده الشابتر بمنتهى البساطة. فاضل بس حتة براكتس صغيرة، إن أنا هنا هعمل تيبل جديد، نيو تيبل هنسميه ديبت. الديبت ده فيه عمودين، دي اي دي نمبر، وفي هنا نيم. اوكي، نيجي هنا نروح على الكونسترينت برايمري كي دي اي دي وانتر. اوكي، هنروح على الامب هنedit فيه. بالنسبة للداتا فضيته من الداتا بالكامل، وهنedit في الاستراكشر بتاعه.
هعمل فيلد جديد اسمه دي اي جي اللي هو Department ID، ونوعه طبعا نفس النوع اللي هناك number. وهنيجي هنا نعمل constraint جديد foreign key. ايه الكولم اللي انت هتشتغل عليه؟ السكيما طبعا HR، الريفرنس constraint بتاعك department، table الديبارتمنت، department ID BK. عندي حاجة اسمها on delete cascade. لما نيجي الحتة دي إن شاء الله نبقى نشرحها، نقول إيه on delete cascade و on delete signal. طيب، طب إيه نقولها بالمرة على طول مش مشكلة. on delete cascade يعني معناها لما يتدلت البرايمري كي يتدلت كل الفورين كي اللي معاه. تمام، يعني أنا مثلا جيت هنا على الديبارتمنت أي دي اللي هو رقم 20 من تيبل الديبارتمنت. أول ما دلت الديبارتمنت رقم 20 هيدلت كل الموظفين اللي موجودين في الديبارتمنت ده من تيبل الإمبلويز أوتوماتيك. ده أون ديليت كاسكيد. أون ديليت سيتر دي معناها إيه؟ معناها إن أول ما يدلت الكولم أو الفيلد اللي هو مثلا ديبارتمنت رقم 20 من تيبل الديبارتمنت يجي قدام كل الموظفين يتحط سيتنر، يبقى نال فاليو، ما يتحطش حاجة خالص. الربط طبعا هيكون ما بين الكولم الدي اي دي والريفرنس كولم بتاعي الدي اي دي الناحية التانية. معلش كان عادة كان حتة قلة تركيز برضه، كان هنا قلت له إن التيبل إن كنت مخليه ديبارتمنت مش ديت، فكانت طبعا كانت الدنيا كانت غلط خالص. فهنا التيبل اسمه ديبت، والكونسترينت اللي هو اللي معمول هناك في تيبل في تيبل الديبت اسمه ديبت اندرسكور بي كي. فبيقول لي اللوكال كولم دي اي دي والريفرنس كولم دي اي دي. فكده هو شايف ان انت العلاقة مظبوطة ولا حابب تعدل؟ اه طبعا هي العلاقة كده مظبوطة، فهقول له اوكي. كده عملية الربط تمت بنجاح ومفيهاش أي مشكلة. لو جيت فعلا على التيبل التاني وعملت رايت كليك وإيديت وجيت هنا على الكونسترينت هنلاقي إن فعلا اسم الكونسترينت ديبت أندرسكور بي كي. يبقى الموضوع سهل جدا زي ما احنا شايفين. لما هاجي على الكونسترينت أهو فورين كي، عرفنا إن السكيما اسمها اتش ار، التيبل الريفرنس اللي أنا هروح له أو السورس بتاعي اللي اسمه ديبت. الكونسترينت اللي أنا هرتبط بيه البرايمري كي اللي هناك اللي هو ديبت بي كي. وعرفنا موضوع الكاسكيد اللي هو من هنا امسح الناحية التانية وسيت نون، يعني خلي كل حاجة الناحية التانية نون، ما تمسحش الفيلدات اللي مرتبطة بيه. وإن شاء الله الحاجات دي كلها إن شاء الله نوضحها قدام. قلت له اوكي كده خلاص الموضوع تم معايا بنجاح. دلوقتي لو جينا هنا مثلا على تيبل زي الدبت حبينا نملى فيه بيانات ديبارتمنت واحد، موظف رقم واحد، اسمه أي حاجة، السالري. وجيت هنا على اللوكيشن اي دي قلت له 5. هتقول لي ازاي هو اصلا التيبل نفسه اللي اسمه الدبت انا مليت فيه اي داتا؟ هقول لك لا. فبالتالي لو جيت هنا تسيف مش هيقبل ان انت تسيف زي ما احنا شايفين، ما جابليش ان الداتا دي جراي. تمام. لو قفلت كده وفتحت مرة تانية هتلاقي ان هو مفيهوش اي داتا. تمام. طب امتى يسيف؟ لما تكون انت ما عملتش انتهاك للكونسترينت. ازاي؟ اهو انا جيت هنا قلت ان في مثلا ديبارتمنت موجود رقم 2 واسمه اي حاجة اي تي. سيف كده اتضاف زي ما احنا شايفين مش مشاكل. لو جيت دلوقتي بقى هنا ضفت
في الداتا جيت ضفت قلت إن ده موظف رقم مثلا 1 نيم أي حاجة السالف أي حاجة جيت هنا قلت إن ده شغال في القسم رقم 2 المرة دي يقبل يسيف ليه؟ لأن هو لقى إن الريفرنس بتاعه موجود هي دي حتة يعني موضوع الكونسترينت وفايدته أنت بتعمل رول عشان الداتابيز بتاعتك ما تبص يعني أنت لو أنت مش عامل الرول دي وفي ربط ما بين الجداول وهكذا وفي كونسترينت موجودة وواضحة وعامل تشيك وعامل يونيك وعامل نوت نال وهكذا كده أنت سايب الداتابيز بتاعتك الأخطاء الكتير اللي فيها من اليوزر هتبقى كتيرة جدا وفي الأول وفي الآخر هتبقى أنت اللي مسؤول طب أنت ليه ما عملتش هنا مثلا فاليديشن ليه ما عملتش حاجة تجبر المستخدم إن هو يضيف هنا بيانات تتراوح ما بين قيم معينة ليه ما استخدمتش هذا فطبعا شابتر الكونسترينت أو جزئية الكونسترينت مهمة جدا بكده يكون الجزء ده انتهى إن شاء الله بإذن الله يبقى في تسجيل تاني بكرة وزي ما وعدنا إن شاء الله على يوم الجمعة إن شاء الله يعني نحاول مجاهدا إن الكورس يكون ينتهي بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله.